اشهر بطال في تونس كريم الغربي. صح، ميرسي. انا في السنين اللي قعدتهم بطال كنت ديما من القلق ما عندي ما نعمل، نمشي نمد وجهي في العروسات، العروسات الكل نمشي نسهر فيهم ولاباس بيهم، هاك الناس الهاي العروسات هذوكم، واللباس نتاعنا احنا الزواوله في الحوم. واكتشفت حاجه، اكتشفت اللي العروسات هذوكم نتاع الناس الهاي والكل ماهمش كيما عروساتنا جمله، يختلفوا. مثلا كي تمشي العباد هذوكم تبدا داخل من الفيلا، كي تلقى بو العريس لام صحابه، كي تلقاهم قاعدين بحذا ال piscine، يبدا شاد كاس ويسكي ويحكي: bon هو طفل كبر، c'est le moment، لازم يعرس، لازم يعرس، يقف على شركاتي، انا تعبت. والبو نتاعنا احنا تلقاه في الفيراندا لابس costume 4 نتاع العشية، يبدا مدور بيه صحابه: شبيك يا ولدي؟ طفل كبر، طفل كبر، شبيك؟ كبر لازم يعرس. دخلت عليه وقت البارح لقى معنا الطاوله، ها؟ يبوس في ال glace، يا ولدي يغمز المونجاله، نحيله في ال commande، عامل لك يا دي شامي في المونجاله. طفل هو الاخر اللي لاباس بهم يبدا يحكي على ولده وين باش يعدي كي شهر عسل: bon هو ما يحبش يبعد برشا، انا نصحته بالمالديف ولا تايلاند، تايلاند ما يحبش يبعد برشا، en plus دار بوحجبه عيله كبيره، لازم يهز يفرهدها في تايلاند. احنا البوم تاعك يبدا كي يا ولدي يعشق السفر، انا نصحته قلت له شهر عسل لازمك تسافر، و déjà باش يسافر وعنده جمعه في رفراف و3 ايام في كركوان. وكي عدوا جماعة مع مراته، من بعد 3 ايام كركوان يمشي يعدي مع مراته، فهمتي، يعمل الجو غادي. مثلا هما لاباس بهم تلقاهم يجيبوا سيرفرات كي باش يعرسوا، يجيبوا برشا سيرفرات، يبداو هكا فيلا كلها سيرفرات بابيون، فهمتني، كي يبدا serveur هكا كي يمشي هكا شاد الطبق، فهمتني، تبدا تعيط له كي: jeune homme، un peu de vin s'il vous plaît. احنا معناها سيرفرات، احنا واحد يبدا اسمه حسن مسكين مقطعينه حسن، يبدا يعمل في كل شيء. احسن يجيبوا عليه الماء مسكين، هو مركب البروجيكتورات، ومن بعدك مشى يفرق، يبدا يهز bidon روزاتا ويهز حسن صحن لوبيا، هيا مشى يبدا يا مش حسن، ويبدا يكوع مسكين مضروب وداخل بعضه وشلو. وعادي هو يلبس جبه ويكتب صداق، هو حسن يولي العدول. وفما حاجة اخرى كان لاباس بهم زياده، مثلا في الكراهب، هذه ديما نعيشوها احنا، هم ما عندهمش مشكلة نتاع كراهب، يخرج من الفيلا كي باش يمشيو للصاله: هيا يخطوا تبعونا، يمشيو كلهم، كل واحد عنده كرهبته. احنا حارب هكا باش يمشيو للصاله، يبدا حسن هو بيدو قدام الدار يا وديك الميقان كحلة فارغة، اجي خاطي عليهم، اجي هاك الميقان، طلعوا في الميقان، طلعيه، الجولف، الجولف الحمراء هاي، اجي طلعها في الجولف الحمراء، اجي يا عماد ذاك الجولف الحمراء، خط نعيم، اجي اطلع في السيزي، ما طلعش ليه بالا قرد، طلعني في السيزي، تبت يطلع في السيزي، يبدا يعمل هيك. بس. ومسكين هذاك ساعات ينساوه، يمشيو للصاله وينساوه: يا عثمان استنى معاكم. فما حاجة اخرى زاده في العروسات، مثال اللي لاباس بهم هم يحفظوا français و anglais، ليلة عرسه يجي لمرته يبدا يغني لها في غنية رومانسية، تبدا مرته بالروبة كيف التصديرة، ياخذ هو الميكرو، يدوروا بهم اصحابهم يعملوا لهم جو، ياخذ الميكرو يبدا يغني لها في si tu savais combien je t'aime، تاخذ مرته الميكرو تبدا تغني زاده si tu savais combien je t'aime. احنا يبدا يغني غنية ليلة مرته تحسها فيلم رعب: وصرتي نفسك بنت السلطان، روحي ما فيك في بالي وريفة جناني، وهي تبدا تعمل لك وعشقت انه ما حزان. ومثلا هما كي تلحم ديما لاباس بهم على سبب تافه، تقف مثلا في وسط الصاله المراة تهز ساكه وتعيط للبو العروسة المستدعين، تقول المراة مش معقول راه هكا يصير بالراجل قبل المراه، المرة الجاية يجيبوا سيرفرات باهين ويفهموا في ال gentillesse. تهز روحها يخلط عليها راجلها: سي المصمودي انا بيدي خارج، non مش معقول، ويخرج على روحه. احنا تلحم ما عادش تتفض، ما عادش تتفض، يا ودي راه تبود على فاتن نظيفة بنت خالتي، راه يا ولدي يشطح بعد فاتن. يا ولدي، ما يشتحش معاها ضيفة بنت خالتي تشتح روبة حمراء بحذا ال baffle اللي شامي فيها. يا ولدي، راني اقسم بالله نعظم كروت، ما يشتحش ضيفة، راهي ضيف. تسمع ضيفة تقول جات من كندا، وين؟ من Mourouj trois، تسكن بحذانا. مثلا هما في التصديره ولا لا. حاجة اخرى، سامحوني نسيت، البنات نتاعهم هما كي تبدا العروسة كي باش تدخل يتلموا البنيات، ما يعملوا هكا البيت اللي ديما يخرجوا منها العباد ويعملوا كي تبدا ام العريس خايفة تسكر في البيت وتعمل هيك، تراش فيها البيت هذيك فيها بنات يبداو يحكيوا الكل. هما مثلا البنات هذوكم اللي بس بهم يبداو حاطين موزيكا كيما هكا ويبداو فرحة: يا مبروك عايشة، مبروك، عمل جو في تايلاند. عاد يبداو عاملين جو، يا مبروك والكل. احنا البنات نتاعنا في الحوم الشعبية، ساعة تبدا العروسة قاعدة تمروح عاملة كي، يبداو دايرين بها بناتك 13 و 12 سنة توزن 200 جرام، يبداو دايرين بها، يبداو حاطين الغناية هذه وحدهم في البيت. تبدا تعمل هيك والعروسة تبدا ضعيفة راه. تبدا توزن 200 جرام، توزن 200 جرام وتبدا تعمل. مثلا هما كي باش يهزوا اللي لاباس بهم، كي باش يهزوا بنيه للحمام، العروسة اللي باش تمشي للحمام، العروسة ما يعملولهاش قاوق وبرشا، فهمتني؟ يهزوا يمشيوا للسباس ساعة مش الحمام. ليلة العرس تاع العروسة هي خدموا كراهبهم، هي بيد العروسة تسوق ويمشيوا. احنا البنات في العرس في القايله يخرجوه، تبدا لابسه سفسير يقول في قمرة سيدي محروس، فهمتني؟ وشادين دربوكه، تبدا تسمع فيهم: سلوس يا فامي لامي يا حباب فوق جحفه وبطيه، تبدا تغني يا ما يخليوكش ترقد. فما حاجة اخرى، مثلا اللي لاباس بهم في التصديره يبدا قاعد بحذاه مرته، كي يبدا مريته بحذاه وهو في الصاله، يبدا عامل هكا، يقول له: عزيزتي، اخي هذاك شكون هذاك اللي لابس costume gris عزيزتي؟ هي تبدا كيف العروسة تقول له: هذاك عم كمال هذاك. يقول لها: هذاك اللي عنده معمل الجبن؟ تقول له: هي. وهذاك؟ يقول لها: هذاك اللي لابس costume اخرى كحله. تقول له: هذاك عم رشيد عزيزي. هذاك عنده معمل ياجور؟ تقول له: oui. احنا يبدا في التصدير يبدا عامل لك بحذاه: اخي عزيزتي، شكون هذاك اللي لابس بالدنقري؟ تقول له: هي هذاك عم بلال. هذاك بلال؟ ايه، عم بلال. هو يعيطوا له بلال. مش بيه؟ عرفت عمك بلال هذاك اللي عنده اللحمات في قريجو. مثلا هما كي يجيو يبزنسوا كي لاباس بهم، واحد تعجبه طفله في السهريه، يبدا طفل classe والكل، mais ما يتبعهاش برشا، يعمل روحه ما شافهاش. هي تخرج من قدام الفيلا، يخلط عليها، يجي طالع كرهبته وجاي يقول لها: باديس 27 dentiste، هكا نمرويا في ال carte visite، كلمني نستناك، ويعمل هكا ويمشي. احنا تلقاه يتبع فيها كل عقاب، سهريه كاملة يبدا يعمل لك، سهريه كاملة يعمل لك، وديما يخلط عليه للكوجينه: السلام عليكم عمر، تنجم تعيطي لي مك منامان. راس نخدم في ال quincaillerie لهنا، واسمعين، عندي معلومة نحب نقولها لك، نمروه ياك تحت مرسو طاجين.